الحمد لله الذي بعث فينا رسوله بالهدى ودين الحق وأكمل لنا الدين وتمم علينا النعمة وشرفنا بالإسلام. نحمده سبحانه على فضله وإحسانه ونشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخوتي في الله، إن السنة النبوية هي الثروة العظيمة التي تركها لنا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بعد القرآن الكريم، وهي المصدر الثاني للتشريع في الإسلام. قال الله عز وجل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ومعنى هذه الآية أن كل ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم ودلنا عليه هو فريضة علينا، فالسنة تشرح القرآن وتفصله وتبين معانيه التي لا نفهمها إلا بهدي النبي صلى الله عليه وسلم. إخوتي الكرام، إن النبي قد ترك لنا أقواله وأفعاله وتقريراته لنستدل بها في شؤون حياتنا، وهذا هو علم الحديث الذي اعتنى به العلماء وصانوه من التحريف. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إني تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي. رواه البخاري. فكيف نطبق الدين إذا لم نتعلم أقوال النبي وأفعاله؟ وكيف نقيم الصلاة ونؤدي الزكاة ونحج بيت الله إلا بتوضيح السنة؟ أيها الحضور الكرام، إن الله قد اختار من هذه الأمة علماء الأدلة حملوا على عاتقهم خدمة السنة النبوية وبذلوا أنفسهم أعمارهم في حفظ أحاديث النبي وتنقيتها من الكذب والوضع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. رواه البيهقي. إن هؤلاء العلماء مثل إمام البخاري والإمام مسلم والإمام أحمد بن حنبل قد كانوا نماذج في الصدق والإخلاص والتحري. إخوتي الكرام، إن طلب العلم خاصة علم الحديث ومن أفضل الأعمال عند الله. أيها الإخوة الأعزة، طالب الحديث هو الذي يسعى لتثبيت سنة النبي صلى الله عليه وسلم في حياته وحياة غيره. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمع، فرب مبلغ أو عام سامع. رواه الترمذي. فهذا التبليغ هو السبب في بقاء السنة بين أيدينا وفي إقامة الدين. إن طلب العلم خاصة علم الحديث هو من أفضل الأعمال عند الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. فطالب الحديث هو الذي يرفع درجته عند الله ويكون نورا في الدنيا والآخرة. فنسأل الله أن يجعلنا من حملة السنة، واجز علماءنا خير الجزاء، وجعلنا مع النبي في الجنة. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.